يدلل على طب هو لو قال انا يعني بحبك وما مضاش ما تبقاش باطله؟ لو قال انا بحبك قصاد شخص معين وخلاص ما تبقاش باطله. بس انما في المربع يعني. في المربع آه. او قصاد المربع، ما يبقاش على الاثنين. ايوه ايوه. المهم ما يظهرش شخصيته. لو علم على واحد صح والتاني خطأ ده بنعتبره صوت صحيح. طبعا. لانه كشف عن ارادته ان هو عاوز ده ومش عاوز ده. ايوه تمام. يعني هو ما يخرجش بره المربع بس. ما يخرجش بره المربع. معانا الدكتوره لميس جابر هي اللي بتكلم حضرتك. لو قصاد مين؟ الدكتوره لميس جابر. اهلا يا دكتوره، ازي اهلا حضرتك؟ وسهلا. طبعا الدكتوره لميس جابر يعني علم من الاعلام. ربنا يخليك. الله يخليك. والله. يعني لو حد رسم قلوب ولا كتب بحبك يا فلان جوه المربع ما يحصلش حاجه؟ لا بس ما يقولش انا فلان. ما يكتبش اسمه. الصح في مربع وخطأ يؤشر. القانون دي يؤشر على الخانه. التأشير معناه ان هو اي علامه. يعني شرطه، صح، قلب، اي حاجه، لكن ما يكتبش. طب لو حد علم على المربع الفاضي وعلى الرمز وعلى الاسم وعلى الصوره؟ على كله بس في مربع واحد، ما يكونش في الاثنين. ما فيش مشكله.